السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلبة، في المحاضرات السابقة تعرفنا على الجرام بوزيتيف كوكاي، والتي اندرجت ضمن عائلتين مهمتين هما ستافيلو كوكاي وستريبتو كوكاي، وتعرفنا أيضا على خصائص كل عائلة وأهم الأنواع الطبية ضمن هاتين العائلتين. محاضرتنا لهذا اليوم تختص بالجرام بوزيتيف باسيلاي بكتيريا. Gram positive bacilli bacteria can be divided into two groups، وهي أما تكون spore forming bacteria or non spore forming bacteria. من ضمن السبور فورمينج بكتيريا هما جنسين مهمين طبيا، جنس الباسيلاس وجنس أو جينس الكلوستريديوم. بالنسبة إلى جينس الباسيلاس، general characteristic of this genus تكون جرام بوزيتيف اندوسبور forming، وهنا يكون السبور non bulging spore، أي يكون السبور غير منتفخ، وتكون مثل ما عرفنا هي تكون باسيلاي شبيهة بالتشين سلاسل. mostly saprophytical microorganism aerobic and catalase positive. A primary habitat in soil. This genus from heat resistant spore, chemical disinfectant and UV light. إذن السبور مقاوم للحرارة وأيضا للمطهرات والأشعة فوق البنفسجية. There are numerous species in the genus Bacillus، من ضمن أنواع عديدة ضمن هذا الجنس، من ضمنها Bacillus anthracis، Bacillus ceras، Bacillus subtilis. وعندنا two species of medical importance include Bacillus anthracis and Bacillus ceras. بالنسبة إلى الباسيلس anthracis is a large gram positive block-shaped root frequently found in chains non-motile and non-hemolytic bacteria. إذن هذا النوع البكتيري يكون جرام بوزيتيف باسيلاي شبيه بالبلوكة، وعادة ما يتواجد بشكل سلاسل. وأيضا من المميزات اللي تعد يعني كمميزات تشخيصية لهذا النوع هو يكون non motile and non hemolytic bacteria. كما أنه السبور هنا يكون central spore that develop under bad condition except in the living body. إذن السبور يكون مركزي الموقع ويتطور أو ينشأ تحت الظروف غير الملائمة. Colonies of Bacillus anthracis are round and have a cut glass، يكون يعني شبيهة بنهايات الجلاس أو الجلاس أو قطع الجلاس. Its antiphagocytic capsule is composed of the glutamate. إذن مثل ما عرفنا أن الكبسول وظيفته الأساسية هو انتيفاغوسايتوسيس، بينما هنا الكبسول أيضا هو نفس الوظيفة، ولكن من شنو يتكون من دي جلوتاميت، أي أنه يتكون من بولي جلوتاميك أسيد بولي بيبتايد. وهذا البولي بيبتايد مثل ما قلنا أنه له دور كبير بالانتيفاغوسايتوز. وبالنسبة هنا يكون الكبسول مكون من البولي بيبتايد، بينما إذا تتذكرون بالأنواع السابقة أو التابعة لجنس الستريبتوكوكاس قلنا الكبسول من شنو تتكون من بولي سكرايد، وهذا أيضا اختلاف رئيسي بين هذه المجاميع. بالنسبة أيضا الباسيلس anthracis is the causative agent of an important zoonotic disease called anthrax. It's also gained importance recently because of its ability to used as a biological weapon. إذا مثل ما ذكرنا هي المسبب الأساسي لمرض، وهذا المرض هو مشترك ما بين الإنسان
والحيوان. فمصطلح الزونوتيك أو زونوسيس معناتها الأمراض اللي ممكن أن تصيب الإنسان والحيوان سوية، وهاي ما تدعى بالأنثراكس الجمرة الخبيثة. كما أنه هذا النوع يعد مهم جدا، وذلك بسبب اكتسابه شنو له القدرة على قابلية على استخدامه بالحروب البيولوجية. There are three types of anthrax: cutaneous, dermal, pulmonary, وgastrointestinal. In dermal anthrax أو ما يدعى بالhead-porter disease, which account for 90 to 95% of human anthrax. إذن بالنسبة الديرمال anthrax يشكل النسبة العالية من الإصابة بالباسيلس anthrax infection. The pathogen enter through injury in the skin. A local infection focus similar to carbuncle develop with 2 to 3 days. إذن ممكن إنه أن تكون الإصابة أو تدخل عن طريق الجروح إلى الجلد، وهذا الانفكشن يكون شبيه للكاربونكال اللي ممكن أن يسبب لي الطفح أو with 2 إلى من 2 إلى 3 أيام. عندنا النوع الآخر هو inhalation anthrax أو ما يدعى بالwool sorter disease. The spore from the dust of wool, hair or hide are inhaled phagocytosed in the lung and transport to lymph node where germination occurs. This is followed by toxin production and the development of hemorrhage and sepsis with are rapidly fatal. إذن مثل ما قلنا بالنسبة إلى الأنثراكس التنفسي أو الاستنشاقي، السبور من الغبار أو غبار الوول أو الهير أو بالنسبة للجلود ممكن أن يستنشق، بالتالي عادة يبتلع في الرئة وممكن أن ينتقل إلى العقد اللمفاوية حيث يتم الإنبات، وبعد ذلك يتبعه إنتاج التوكسين والذي يتطور إلى هيموراج and sepsis والذي يكون أيضا قاتل بسرعة. Virulence factor and pathogenicity of Bacillus anthrax. Pathogenesis of anthrax is due to two important virulence factors: anthrax toxin and capsule. Anthrax toxin, it is a tripeptide toxin consisting of 3 fragments. عندنا الأدما factor, it is the active fragment act as adenyl cyclase increased hostile cyclic adenosine monophosphate. Protective factor, it is the binding fragment that bind to the host cell receptor. وعندنا أيضا lethal factor, it causes cell death, inhibit mitogen activated protein kinase. These fragments are not toxic individually, but in combination they produce local edema and generalized shock. إذن هذه القطع هي تكون غير سامة بمفردها، ولكن عند اتحادها هي ممكن أن تجلي local الأدمة بالإضافة إلى generalized shock. Toxin synthesis is controlled by a plasmid PX01. إذن تصنيع التوكسين هو يشفر بواسطة البلازميد، وهذا البلازميد هو PX01. Loss of plasmid makes the strain virulent. إذن عدم وجود هذا البلازميد معناتها أن هذه السلالة التابعة للنوع البكتيري تكون غير مضرة أو عديمة الضراوة. This was probably the basis of original anthrax vaccine prepared by Pasteur. إذن وهو على هذا الأساس
تم تحضير اللقاحات، حيث أنه ممكن يعني إزالة البلازميد اللي مسؤول عن إنتاج السموم، وبالتالي تصبح هذا التوكسين يكون غير فعال. عندنا الأنثراكس capsule. Bacillus anthrax has a polypeptide capsule made up of polyglutamate. هاي ذكرنا لكم إياها بأنه الكبسول في هذا النوع البكتيري يكون يتكون من البولي جلوتاميت، وهذا ما يكون على النقيض من البولي سكرايد كبسول الموجود بالكابسوليتد بكتيريا الأخرى اللي ممكن تطرقنا إلها سابقا مثل ستريبتوكوكاس. الكبسول is plasmid BX02 coded. إذا البلازميد BX02 مسؤول عن تكوين الكبسول. It's inhibit complement mediated phagocytosis. إذا مثل ما ذكرنا لكم بأنه الوظيفة الأساسية للكبسول هي تكون anti phagocytosis. وعندنا هذا الفيجر. This figure show the pathogenicity of Bacillus anthrax. عندنا في حالة combination الليثال فاكتور مع البروتكتيف انتيجين راح ينطينا lethal toxin، واللي هو شنو kill cells and tissue، اللي يكون قاتل للخلايا ومع الأنسجة. ولكن في حالة combination الأدما فاكتور مع البروتكتيف انتيجين راح ينطينا أدما توكسين ويسبب لي causes fluid accumulation، تجمع للسوائل أو ما يدعى بالأدما. أيضا في هذا الجدول يوضح لي ال differences between cutaneous anthrax and pulmonary anthrax. بالنسبة للcutaneous anthrax also called head porter disease، بينما الpulmonary anthrax يدعى بالwaltz-salter disease. بالنسبة إلى transmission cutaneous exposure to spore، واللي هو enter through abraded skin، اللي ممكن أن يدخل عن طريق الجلد المخدوش، بينما في النوع البلمونري يكون inhalation of spore، استنشاق السبورات. characterizes by خاصية انه شو تكون هنا تكون malignant pustule، بينما في البلمونري انثراكس تكون hemorrhage pneumonia. occupation ايضا وين تكون بالدك ووركر الباكر وايضا الفرامر، بينما هنا شو تكون وول فاكتوري. اي في النوع الاول ممكن ان يكون يعني عاملي حوض السفن، وممكن ان تظهر عند الجزارين والمصالخ يعني، وايضا الفلاحين، بينما هنا تكون بمصانع الصوف او تصنيع الصوف. الاكيورنس بالنسبة للكيوتانيوس يكون ماست كمان، واللي هي تقريبا تشكل نسبة عالية من قلنا 90 إلى 95، بينما هنا بالبالمونري تكون ريل. بالنسبة إلى البايوتيروريزم أو ما يسمى الحرب البيولوجي، عادة ما تكون نادرة في النوع الكيوتانيوس، بينما تكون بالبالمونري هي أكثر شيوعا وأكثر ارتباطا مع البايوتيروريزم، مع الحروب البيولوجية. عندنا الإبيديميولوجي and prophylaxis. الأنثراكس occurs mainly in southern Europe and South America. Humans catch the disease from infected animals or contaminated animals product. Anthrax is a classic zoonosis. إذا مثل ما ذكرنا لكم بأنه تظهر بشكل أساسي يعني أوروبا، وأيضا ساوث أمريكا الجنوبية. وهذا النوع مثل ما ذكرنا لكم هو شنو يصيب لنا الأنثراكس يصيب لنا الإنسان والحيوان. بالنسبة إلى prophylaxis involved mainly exposure prevention measure such as avoiding contact with diseased animal and disinfection of
contaminated products. A cell-free vaccine obtained from a culture filtrate can be used for vaccine prophylaxis in high-risk person. بالنسبة لللابوراتوري diagnosis, the diagnostic procedure involves detection of bacillus anthrax in dermal region, sputum, blood culture using microscope and culturing method. مثل ما قلنا لكم طريقة التشخيص تعتمد على طريقة أخذ العينات أو مواقع وجود العينات، فإذا كانت جلدية مثلا من الديرمال أو السبيوتم إذا كانت من الرئة، والدم إذا كانت يعني بكتيريميا أو سبتسيميا، وممكن ملاحظتها هذه عن طريق الميكروسكوب والطرق الزرعية الأخرى. وهذه هذا الفيجر اللي أمامكم يوضح شلون تكون الباسيلس أنثراكس واللي تكون على شكل لارج تشين، وأيضا ذات نهايات شو تكون سكوير مربعة، ويكون السبور هذا هو السبور شو يكون سنترال مركزي لوكيشن مركزي الموقع. Bacillus anthracis can be differentiated from other bacillus species by the presence of the following properties. Bacillus anthracis is non-motile and capsulated. MCVDN reaction, the polypeptide capsule is seen as amorphous purple material surrounding blue bacilli when staining with polychrome methylene blue. هذا أيضا تفاعل خاص بالكبسول، ومثل ما قلنا فإن الكبسول تتكون من البوليبيبتايد اللي هو ديجلوتاميت أو بوليجلوتاميت، وممكن أن تظهر مادة أرجوانية تحيط بالعصيات، والعصيات اللي تكون ذات لون أزرق عند تصبيغها بالبولي كروم مثلين بلو. بالنسبة إلى الجرام ستينينج حيث نلاحظ chain of bacilli arrangement in bamboo stick appearance، يعني تكون شبيهة بعصا الخيزران أو مثل ما لاحظناها في الفيجر السابق. On agar plate medusa head appearance colony under low power microscope، وعندنا البلد اجار شو تكون هي خاصية non hemolytic colonies، بينما ال DFA واللي هو direct fluorescent antibody text واللي يحدد لي capsular antigen is used to for confirmation of diagnosis during bioterrorism outbreak. وهذا هو شيء يحدد لي وجود الكبسول، وهذا دائما ما يعني كاختبار تأكيدي للتحري عن وجود الكبسول لهذا النوع البكتيري، وعادة ما يستخدم خلال الحروب النووية الحروب البيولوجية. Treatment. Anthrax can be successfully treated if the disease is properly recognized and appropriate therapy is initiated early. إذا ممكن أن يكون يعالج بنجاح إذا المرض كان في بدايته. عندنا بالنسبة إلى الانتيبيوتكس for treatment يكون consist of ciprofloxacin أو deoxycycline plus clindamycin and or rifampin for 60 days. بينما الانتيبيوتيك for post exposure prophylaxis يكون السيبروفلوكساسين for 60 days and deoxycycline for 60 days or amoxicillin for 60 days. Roxibacumab, it's a monoclonal antibody that neutralizes anthrax toxin. It is intended for the prophylaxis and treatment of inhaled anthrax. وأيضا ممكن استخدام الروكسيباكلوماب اللي هو عبارة عن مونوكلونال antibody مختص لمعالجة الانثراكس توكسين. والآن مع النوع الثاني لجنس الباسيلس واللي هو باسيلس سيرس. It is a normal habitat of soil, also widely isolated from food items such as vegetable
milk cereals and meat. إذا مثل ما قلنا فإن الموطن الطبيعي له هو التربة، وأيضا يكون ممكن أن يعزل بشكل واسع من يعني الأطعمة، مثل أطعمة النباتات والحليب أو أيضا الحبوب واللحوم. Growing food spores survive cooking and reheating. إذا ممكن أن هذا السبور يقاوم لدرجات الحرارة العالية، ممكن أن يتواجد بالطبخ أثناء الطبخ. Ingestion of toxin contamination food causing nausea, vomiting, abdominal cramp and diarrhea 24-hour duration. إذا ابتلاع السموم الغذاء الحاوي على السم ممكن أن يسبب لي النوسية والفوميتنج بالإضافة إلى التشنجات البطنية والدياريا. Manifestation: food poisoning caused by Bacillus cereus has two distinct forms. يتكون من نوعين أساسيين، هو أولا الإميتيك type which is associated with fried rice، بينما diarrhea type which is associated with meat dish and sauce. إذا بالنسبة إلى النوع الأول مرتبط مع الرز المعاد تسخينه، أو اللي بالنسبة إلى الدياريا type يكون مرتبط مع أو الميت ديش أطباق اللحم وأيضا الصلصات. Ocular disease causes severe keratitis following trauma of the eye. بالنسبة other condition ممكن أن Israeli causes systemic infection including endocarditis, meningitis, osteomyelitis and pneumonia. This table shows the two types of food poisoning causing by Bacillus cereus. بالنسبة إلى incubation period للdiarrhea type يكون من 8 إلى 16 hours، بينما الإميتيك type يكون من 1 to 5 hours. بالنسبة إلى التوكسين هنا راح يكون بالنوع الدياريا يكون secreted in intestine، بينما preformed توكسين في الإميتيك type. وأيضا بالنسبة إلى الدياريا تايب يكون heat label أي متغير لدرجات الحرارة، بينما هنا يكون heat stable للإميتيك. food item contamination يكون شنو الميت vegetable dried bean and cereal، بينما الرايز في حالة الإميتيك. وأيضا عندنا الكلينيكال فيتشر يكون diarrhea fever وريلي ناوسيا بالنسبة إلى الدياريا تايب، بينما الفوميتنج and abdominal cramp في حالة الإميتيك تايب. بالنسبة إلى laboratory diagnosis and treatment، laboratory diagnosis Bacillus cereus is motile, non-capsulated and non-susceptible to gamma phage. بينما تكون هنا إذا العفو مثل ما قلنا الباسيلس هي تكون متحركة وغير مكونة للكبسول. أما التريتمنت يكون Bacillus cereus is susceptible to clindamycin, erythromycin, vancomycin, is resistant to penicillin by producing beta-lactamase and trimethoprim اللي لها القدرة على إنتاج البيتا-لاكتاميز اللي يثبط لي أو العفو يأثر على حلقة البيتا-لاكتام في البنسلينات ويثبط عمل البنسلينات. وأيضا بالنسبة إلى الترايميثوبرين.